بنرسلها من هنا لحكومة جنوب السودان. الناس اللي عندهم ديل عندهم خيار واحد. الله اكبر، الله اكبر. خيار واحد، يا يجردوهم من السلاح يا نحن عندنا كلام تاني. احنا صبرنا عليهم، اخواننا في جنوب السودان، احسننا معاملتهم، اديناهم دولة كاملة الدسم ببترولها. ردهم كان شنو؟ تآمر وخيانة. احنا بنقول لهم يا يجردون يا عندنا كلام تاني. والشكر لكم، وعايز اقول لكم والله انا لما ادوني المعلومات الناس ديل يتحركوا ويوصلوا بحر العرب وقطعوا، قلت لهم الحمد لله الناس ديل جونا في الحته اللي احنا دايرين نجونا فيها. والله مشيت نمت للصباح ما انقلبت، لانه واثق وثقتي فيكم وفي الله كبيره جدا. ودي رساله لكل الناس يا جماعه، كل من يتآمر على السودان وكل من يحاول يأذي السودان، الرد بتاعنا زي ده كده يا جماعه.